المنتخب المغربي يبقى من بين المرشحين للتتويج بكأس العالم. منتخب مشكل من نجوم ينشطون في أوروبا، يملك مدرب قوي تكتيكيا، مدرب ممتاز جدا، يملك لاعبين نجوم في أعلى مستوى يلعبون في أوروبا، يملك تركيبة متناسقة. نتيجة تاريخية المغرب. خط دفاع قوي، خط وسط قوي، وخط هجوم قوي جدا ايضا. عندهم يعني الخبرة اللازمه، اقوى المرشحين هذه السنه، عنده فريق قوي جدا، المرشح الاول. يملك مهاجمين من العيار الثقيل، جيل من اللاعبين الناشطين في أقوى الدوريات الأوروبية. هناك اللاعبون الناشطون في الدوري الألماني، في الدوري الإنجليزي، في الدوري الفرنسي، وكلهم متألقين. ما زلنا نشعر بخيبة أمل كبيرة وكبيرة جدا، ليس بسبب النتيجة، لأن كرة القدم فيها خسارة، فيها أيضا انتصارات، لكن المستوى الذي ظهر به أشبال فلاديمير بيتكوفيتش يطرح الكثير من التساؤلات صراحة. ما شاهدنا أمام منتخب سويسري ليس بالمنتخب القوي، لكننا منحنا التأهل بأخطاء كارثية وأخطاء فردية لمنتخب سويسرا. المنتخب الجزائري كان خارج الإطار، بدون أي جرينتا، بدون أي قتال، وبدون شراسة لهذا المنتخب، وبما نشعر به دائما تجاه المدرب فلاديمير بيتكوفيتش من برودة تحولت حتى للعناصر الوطنية التي لعبت ببرودة كبيرة وكبيرة جدا لم نفهمها. سنحاول أن نفصل في كل هذا لنبحث عن الداء وما الذي حدث بالضبط في هذه المهزلة المكتملة الأركان أمام منتخب سويسري، كما قلت ليس بالمنتخب القوي جدا، والذي كان بإمكان رفقاء رياض محرز المعتزل رسميا أمس بعد نهاية المباراة. اعتزل اللاعب للمنتخب الوطني بعد هذا المونديال. قبل هذه لازم chaque joueur يمد le maximum، لانه ولا حب يدخل في التاريخ. وانا بدك نقولها لك، كي نتكلم انا بالمعون، لان من قبل قلت حوايج ما حبوش يفهموهم certains، فهمني. البارح شفنا حتى joueur ما مد ال maximum الا مازا اللي pour moi ما ينجمش يلعب مع certains joueurs، ما ينجمش يتفاهم، c'est pas possible، ça concorde pas. اللعب تاعو يحكم يراوغ، ما كاش مع من يلعب، ما كاش. انا ليا ما كاش en tant que milieu terrain، ما كاش. donc حتى joueur ما شفناه sur le plan physique الا بالغالي اللي كان طالع هابط physiquement. وارتكب اخطاء هو ايضا. ارتكب اخطاء، واش عليه؟ انتم تحبسوا غير تسناو غير بالغالي كي يرتكب الخطا، الاخرين يرتكبوا ماشي الخطا، خطاوات كاع ما واحد ما يهضر عليهم. صح. ايه، واحد ما يهضر عليهم، علاه نتنرفع انا؟ ما يهضروش عليهم. اداء ما كاش، خارج النطاق، ما كناش نلعبوا. هل غلطتنا لقاءات هولندا والاوروغواي؟ لا لا لا، ماشي هولندا والاوروغواي، من قبل رضوان. ومن بعد تقول لي هذا المدرب راسو يابس، انا نتساءل اين هو الطاقم الفني اللي معاه؟ les adjoints تاعو وين راهم؟ هل عندهم le droit يتكلموا معاه ولا ما عندهمش؟ انا adjoint لازم تتكلم معاه، تقول له يا سي محمد اليوم كيفاش هذه؟ لا لا، هذه اذا إيه؟ كان عنيد ويبس راسه، واش حتهضر معاه؟ انا ما نخدمش معاك. c'est vrai، حوست تلعب على les couloirs، يعني لعبت deux ailiers rentrants اللي هما محرز وعوار. عوار، est-ce que عوار ailier gauche؟ ماشي مكانه. خلي يعني باش يدخلوا ويخليوا les espaces بالغالي ايت نوري. وايت نوري باش يديروا les centres. هنا وين نولي عليه des fois، اللي من اللي يديروا les centres، اللي من اللي يدير les centres، قول لي علي، اللي من اللي يدير les centres؟ ما كاش راس حربه، ما كاش اللي من اللي يدير les لماذا centres. لماذا لعبنا بهذه الطريقة تاع، انا نعتبرها طريقه 4-6-0، ما كانش واحد، لانه هذه faux، هذه مهاجم وهمي عندهم غير البارسا كي كان عندهم ميسي. احنا مازا ليس ميسي. ميسي كان يلعب هذه الطريقة لانه هو مهاجم وهمي ياتي من بعيد، احيانا يلعب. هل تتفق معايا لما كنا نقولوا الحمد لله رانا راهو صاب وسط الميدان ديالو اللي هو بن طالب، مازا، شيبي، الامور مشات؟ بالله عليك كيفاش تعاود تدخل زروقي اللي كان خارج الادارة امام الاردن، نعم. كيفاش تعاود تدخله هنا؟ امام الاردن وامام الارجنتين. لا، مقابله هامة تاع سويسرا، والمنتخب السويسري يعني ماهوش foudre de guerre وانا ما كان في المتناول المنتخب ديالنا. ومن بعد تكلمنا عده مرات، l'axe central، l'axe central، الناس تقول لازم تلعب ثلاثه، حتى لو يلعب ثلاثة يلعب مندي. حتى لو تلعب بثلاثة يلعب مندي. وعلاش نلعب انايا بثلاثة alors نقدر نلعب بربعه ونحي مندي؟ انت عندك هذاك بالعيد، عندك توقاي شرقي. وشرقي. وعندك لا، عندك بالعيد وطوقاي وعبادة. وعندك عباده. وعندك عباده. عبادة. هذو كانوا touristes، وبلا ما نحسبوا الاخرين اللي كانوا touristes، غديميس. غجميس وتيتراوي أيضا. تيتراوي. شوف نروحوا شوف، اسمح لي. تفضل. محمد، كي يلعب sans avant-centre، كاينه الا البارسا اللي لعبت sans avant-centre، من بعد سيتي، parce que c'est le même entraîneur اللي كان. بصح كي تلعب sans avant-centre، la force تاع تلعب sans avant-centre يكونوا عندك des milieux terrain فنانين. milieu terrain كيف واحد carrément مانيش عارف وين، كيما البارح كي بن طالب كي بن زروقي، ما فهمتش انا واش الدور تاعهم لعبوا فيه. ما تنجمش تلعب هكذا. ومن بعد كي يروح يسونطري لمن؟ هنا انا كي كنت نقول الظلم بونجح، ظلم بونجح. علاش اليوم تبليسالك بن بوعلي؟ بن بوعلي مصاب وعموره مصاب. وعمورة مصاب، زوج مصابين، وقويري c'est pas un avant-centre. حبيت تفلسف تخرج لنا بلي لازم نلعبوا sans avant-centre. ما ننجموش نلعبوا sans avant-centre، ما عندناش فريق اللي ينجم يلعب sans avant-centre، فهمني؟ حنا c'est bien beau، دوك على بالي la soirée المدرب راح نطيحوا عليه، les joueurs نطيحوا عليهم، راح يخلص. لا لا، الان خلاص. نهضروا logique. نهضروا logique. نقول نطيحوا عليهم باش يفهمونا. parce que دوكا خلاص ما نقدروش نخبيو امور. رايحين نهضروا هذا الشيء هدايا، والشعب كاع راهو يقولها partout. بصح jusqu'à quand؟ لازم الشعب كاع هذا يفهم jusqu'à quand نقعدوا équipe nationale d'Algérie من les jeunes وطلع نجيبوهم كاع 70% من اوروبا؟ Non يا اخي، il faut développer ال football هنا وحبس هذا ال professionnalisme، ديروه amateur وقعدوا جيبوا غير من لهيه. C'est pas normal. كاع les pays du monde entier عندهم يفورميو اللاعبين. قلت لك البارح الارجنتين football تاعها، le football argentin، la France football تاعها، الاسبان football تاعها، خاطرش الناس يفورميو ويلعبوا. حنا كنا نلعبوا football ولينا نلعبوا un autre football.